مساء الفل عليكم. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم دكتور بشوي نادي. هكلمكم النهارده عن موضوع مهم جدا، وهو سمنة الأطفال. هنتكلم شوية، هنطول شوية بس في الشرح. بس قبل ما نتكلم ما تنسوش تعملوا شير للفيديو، واحفظوا الفيديو ده عندكم لأنه مهم جدا، واعملوا كومنتات واعملوا تاج لكل حد عنده طفل عنده سمنة. ما تتأخروش، وراجع لكم تاني. مساء الفل. سمنة الأطفال من الحاجات المهمة جدا اللي بنعاني منها الفترة دي بسبب كذا حاجة. أولا، العادات الغلط اللي إحنا بنتعرض ليها دايما في الأكل. أطفالنا دايما في الوقت ده معرضين لأكل بره، فاست فود، مطاعم الكتيرة. ودي من الحاجات اللي كلنا بنضعف ليها بما فيها الأطفال. قبل ما اتكلم على سمنة الأطفال، أنا مهم جدا بالنسبة لي اتكلم في نقطة ان الطفل بيقلد الاب والام. يعني ايه؟ يعني ما ينفعش اكون انا باكل في البيت وباكل بره على طول، وبجيب شوكولاتات وبجيب فاست فود وبجيب شيبسيات وباكل، وعايز طفلي يخس واقول له ما تاكلش. الطفل بيقلد اللي احنا بنعمله. علشان كده مهم جدا لما نيجي نبتدي مع طفل عنده سمنة، مهم اني اغير اسلوب حياة البيت كله. تقول لي ذنب البيت ايه؟ اقول لك ان دي عادات غلط كلنا بنقع فيها، او البيت كله بيقع فيها، والضرر مش بيطول بس الصغير، بيطول الصغير والكبير. فمهم جدا اول خطوة نبتدي بيها، وهي ان انا بعدل اسلوبي في البيت، بعدل اسلوب حياتي في البيت، بعدل طريقة اكلي في البيت. وده هيساعد كتير اني اعالج طفلي من مرض السمنة. طيب، من الحاجات اللي احنا دايما بنشوفها، الطفل اللي وزنه بيزيد بيبقى نتيجة زيادة دهون، نتيجة الأكل الفاست فود، وقلة حركة. فمن الحاجات المهمة نبتدي نخلي الأطفال تمارس رياضة. الرياضة من الحاجات المهمة جدا، على الأقل المشي زي ما دايما بقول، أو أي رياضة الطفل يحبها في الصيف. في المدارس هكتفي بس بالمشي واللعب في المدرسة. الرياضة من الحاجات اللي بتشجع الطفل إنه أو بتساعد فيه إن جسمه يتشد. ودي من الحاجات المهمة جدا. بشوف مشكلتين كبار يمكن اتكلمت فيهم في بوست منفصل شوية. دايما بنلاقي الأطفال في السن الصغير اللي هم قبل البلوغ، الولاد الصغيرين بيحصل عندهم مشكلة زي التسدي، والبنات الصغيرين بيحصل ليهم بلوغ مبكر. يعني بتلاقي البنت قبل ما تدخل سن 10 سنين ابتدى يحصل بلوغ، مش بالضرورة يكون الدورة ابتدت تنزل، بس احنا بنتكلم على بلوغ الشكل. ليه بيحصل كده؟ لأن الأكلات بره أغلبها فول صويا. حتى اللحوم المصنعة اللي احنا بنجيبها دايما في البيت، البرجر، السوسيس، آه، طبعا المطاعم بتاعت بره أغلبها بيبقى معتمد على الأكلات دي. عمر ما حد بيحط لي لحمة بيور، أو عمر ما حد بيحط لي فراخ بيور. كمان الفراخ أو الطيور بصفة عامة اللي احنا بنشتريها من بره بتكون اغلبها محقونه، خصوصا الفراخ البيضاء. حد هيجي، انا سامع حد بيقول لي طب يعني هناكل ايه؟ احنا لغينا كل حاجه. لا، ما لغيناش كل حاجه. احنا دايما بنقول نقلل من وجبات بره البيت، وخصوصا اللي في المطاعم. مره كل اسبوع، مره كل اسبوعين، ده مش اكتر من كده. يعني اكتر من كده انا بعرض ولادي وبعرض نفسي لغلط. يبقى المشكلة بتاعة البلوغ المبكر عند البنات والتسدي عند الولاد ده نتيجة زيادة الوزن، نتيجة زيادة في هرمون هرمون الاستروجين المسؤول عن آه، الأنوثة. ده بيزيد حتى عند الولاد، وده اللي بيعمل تسدي. طيب، حله ايه؟ حله ان انا رقم واحد ابتدي اقلل في الوجبات السريعة زي ما انا لسه قايل. رقم اتنين، ابتدي اعتمد على الاكل البيت والرياضة. التحكم في الشهية بالنسبة للأطفال معتمد على كذا نقطة. معتمد على إن أنا أكلهم أكل صحي فهيبتدي يشبع
بكمية أكل حتى لو كانت كبيرة في البداية، بس آه، سعراته أقل، لأن الأكل الصحي دايما بتبقى كميته كبيرة وسعراته أقل، وبالتالي هيبتدي وزنه ينزل. زائد ان الدهون المشبعه اللي بتبقى موجوده في الوجبات بتاعت بره، ونسبه النشويات البشعه اللي موجوده في السندوتشات واللي بتبقى موجوده في الحلويات دي، كفيله ان انا لو بطلتها بس هيبتدي الجسم ينزل. لازم اخلي بالي ان من اكتر مسببات السمنه هي الدهون المشبعه الموجوده في الكاتشب والمايونيز والجبنه الموتزاريلا والحاجات دي كلها اللي بتبقى محطوطه في السندوتشات، السكريات والحلويات والشوكولاتات، الفول الصويا زي ما انا لسه قايل، الحاجات اللي بتبقى موجوده في اللحوم المصنعه زي البرجر زي السوسيس زي الحاجات دي كلها، الصودا، الصودا اللي موجوده في المياه الغازيه، من المشاكل الكبيره اللي بتزود سمنه الاطفال. يبقى انا عندي كذا موضوع وعندي كذا حاجه مهمه اخلي بالي منها. انا لو خليت طفلي يبتدي يمارس رياضه، لو ابتديت اغير العادات بتاعه الاكل بتاعتي، يعني ايه؟ يعني بلاش اكل بره غير مره في الاسبوع او مره كل اسبوعين، يبتدي دايما اعتمد على اكل البيت. اكل البيت ابتدي استخدم انواع العيش الاسمر مش الابيض، ولو هستخدم رز مفيش مشكله، ابتدي اقلل البورشنز او كميات بتاعه الاكل بالتدريج. يعني لو ابني متعود ياكل 7 وجبات في اليوم، معلش نخليهم 6. لو هو متعود ياكل كميه طبق رز كبيره شويه، هشيل منه معلقتين 3، هبتدي اقلل له الكميه بالتدريج. طيب ما هو بيجوع، هعمل ايه؟ بالتدريج مش هيحس. لما يكون بياخد طبق فيه 15 معلقه رز وهحط له 13 مش هيحس. زائد ان انا هبتدي اعوض بسلطه، هبتدي اعوض بشرب ميه، اخليه يشرب ميه كويس، الحاجات دي هتفرق جدا جدا معاه. الرياضه من الحاجات اللي هتشد جسمه، وهيبتدي يتبسط بنفسه، وده هيشجعه انه يستمر ويكمل. الكلام مع الولاد من الحاجات المهمة جدا. لازم أشجعه، لازم أقول له آه، صحتي هتبقى أحسن، شكلي هيبقى أحسن. من أكبر الغلطات اللي بنعملها إن إحنا نقارن. شوف فلان شكله حلو إزاي، شوف زميلك اللي معاك في المدرسة بيلبس إزاي، شوف بيجري إزاي. ما أقارنش بحد، كل واحد ظروفه تختلف عن التاني. ولكن انا بشجع ابني انه يبتدي يحسن ويغير من نفسه، ولازم يشوفني انا بعمل ايه الاول، يعني بيشوفني انا بغير من نفسي ولا لا. زي ما قلنا ان في اولاد بتبقى، انا بيجيني اولاد مثلا في سن صغير هم عايزين يتغيروا، ودي حاجه جميله. لكن الاغلبيه لا. طب ما هم بياكلوا قدامي في البيت، طب ما اخواتي بيجيبوا شيبسي وكاراتيه وبياكلوا، طب ما بابا وماما بيجيبوا حلويات وبياكلوا، انا ليه ما اكلش؟ عنده حق. الطفل في السن ده مش هيقدر يتحكم من نفسه. لما يبقى واحد كبير، ده ساعات انتوا الكبار بتضعفوا قدام الحاجات دي. لما يكون حد، جوزك لما يكون جايب صينيه بسبوسه ولا جاتوه ولا اي حاجه في البيت، لا طب انا احرم نفسي ليه؟ انا ما قلتش نحرم نفسنا، بس اقول اعمل كنترول. الطفل بيبقى محتاج يعمل كنترول. برضو حاجه اخيره من الحاجات اللي حابب اتكلم فيها، ان دايما لما بيكون في زياده مفرطه، اخلي بالي دايما اراقب الولاد. هل في سواد في الرقبه؟ هل في زياده في دوران البطن بزياده، يعني حاجه اوفر؟ لان اوقات كتيره بيبقى اعراض مقاومه الانسولين عند الاطفال ظاهره جدا، وخصوصا تحت سن ال 20 سنه. فلما يكون في سواد في الرقبه، زوايد جلديه، دوران البطن زايد، لا في زياده كبيره في الوزن، مهم جدا اعمل تحليل مقاومه انسولين، عشان لو في مشكله ابتدي اعالجها من البدايه. طبعا علاج مقاومه الانسولين الاساسي هو تظبيط الاكل والرياضه. العلاج ما هو الا 15 20% من علاج مقاومه الانسولين، وخصوصا بالنسبه للاطفال. أه حاولت ألم الموضوع على قد ما أقدر عشان ما أطولش في الفيديو ما تملوش. سمنة الأطفال من الحاجات الخطيرة جدا اللي أنا اتسألت عليها كتير جدا، إن إحنا نتكلم فيها. حاولت أركز كده في كام نقطة مهمين. حاولوا تحفظوا الفيديو ده عندكم، ولو عرفتوا تسمعوه لأولادكم أو تبتدوا تطبقوه كده معاهم واحدة واحدة، وقولوا لي الأخبار إيه، قولوا لي مين ابتدى يطبق الكلام ده، لأن أنا دايما الناس بتتابع معايا بقول لها الكلام ده. اللي لسه اول مره يسمع الكلام ده جديد يسيب لي في الكومنتات. اللي انا عايز اقوله لكم ان ولادكم مهمين جدا، ولازم احنا نتغير عشان نعرف نغيرهم للاحسن. زي ما هم بيشوفونا بنعمل، لازم هم بيعملوا. فلما يشوفونا بنلعب رياضه هيلعبوا رياضه، لما يشوفونا بناكل اكل صحي هياكلوا اكل صحي.
يا رب يكون الفيديو ده افادكم. ما تنسوش تفاعلكم معايا هو اللي بيخليني اعمل الفيديوهات دي عشان اقدر افيدكم. شير الفيديو، خصوصا لزمايلكم اللي عندهم ولاد. اعملوا كومنتات كتير، اكتبوا لي ايه رأيكم او ايه التغيير اللي انتوا عملتوه مع ولادكم، واستنوني فيديوهات جاية كتير.